فوالا دونك السلام عليكم. دونك غادي نشوفوا غنبدلوا شي شويه من لا ريانيماسيون، غنشوفوا الغروسيس باثولوجيك ومن بعد غادي نعاودوا نكملوا لا ريانيماسيون باش ما تملوش. بالنسبه للغروسيس باثولوجيك دونك غادي نشوفوا لا فيevre اي غروسيس، غنشوفوا لاش تاي غروسيس. دونك لاش تاي حنا كنا شفنا لا بريكلامسي، دونك كان ترافاي اكسبوزي اللي كانت دارتو لينا ويسال وكنت درنا لو كور ديالي انا. دونك وغادي نشوفوا الديابيت اي غروسيس وغنشوفوا الموناس داكوشمون بريماتوري. دونك الموناس داكوشمون حتى هي كنا شفناها، ولكن شفناها دون فاسون لي شفناها مزيان مي هادي بيان ديتايي. داكوغ دونك مي اول حاجه دابا غادي نشوفوا لا فيevre اي غروسيس. دونك يعني لا فيevre ليا لا غروسيس. الوغ لو دوكيومون كيبان لكم كاملين ياك؟ كيبان. Voilà, donc comme plan du cours, on a introduction, on a risque qui est en jeu, on a l'examen clinique, on a examen complémentaire, on a les principales étiologies, les stérioses, le pyélonéphrite aigu, le chorioamniotite, pour un chauffement de bête, la prise en charge et traitement. Donc voilà, donc le risque et en jeu, ça veut dire تحديات, d'accord? Alors, dans l'introduction, donc, أول حاجة définition ديال la fièvre, donc température maternelle supérieure à 38 degrés, donc هذه راكم عارفينها كاملين. donc كتعرفوا كاملين يعني la température ديالنا normalement خاص تكون 37 degrés. alors ملي كتكون supérieure à 38 هنا كتولي pathologique. donc عندنا une fièvre maternelle, d'accord, وغنشوفوا les séquelles ديالها أو les conséquences de la fièvre. Donc, 15% des femmes enceintes ont un épisode fébrile au cours de leur grossesse. Donc, une fièvre en cours de grossesse n'est jamais anodine. Toute fièvre en cours de grossesse est une listériose jusqu'à preuve du contraire. Voilà. Donc, أول حاجة بعدا واش كتعرفوا شنو هي لا ليستيريوز؟ لا. لا. D'accord. Donc, les listériose, c'est une infection provenant de certains aliments crus et elle est causée par une bactérie. Donc la bactérie سميتها la listeria monococcique. Donc احنا نشوفوها من بعد. Donc il s'agit d'une bactérie très résistante et très répandue dans l'environnement, pouvant vivre في l'eau يعني في le sol, في les végétaux, في كنلقاوها ثاني في لي زاليمون دوريجين فيجيتال. دونك احنا غنشوفوها من بعد، احنا غنشوفوا شنو هي ليستيريا. المهم غير نعرفوا سي اون انفيكسيون، سي اون بكتيري ليي على ليستيريا صافي. وهاد لا ليستيريوز سي لي بيرزيستون على شين دو فروا. دونك احنا غنشوفوها من بعد. داكور. الوغ بالنسبه لي ريسك اون جو، دونك عندنا pronostic maternel, fœtal ou obstétrical bien sûr. Donc, le pronostic maternel, donc fonction de l'étiologie, rarement mise en jeu. Donc, le pronostic fœtal, donc le fièvre peut être le symptôme d'une pathologie potentielle dangereuse. Donc, l'embryophotopathie, la mort fœtale in utero ou l'infection néonatale. Donc, بالنسبة لهاد l'embryophotopathie, c'est une infection maternelle ou puis fœtale على هاد الفيروس ديال شمن الفيروس شنو داكم l'embryophotopathologie. ما عرفتوش؟ نو. دونك بالنسبه للامبريوفوتوباثولوجي دونك هذه شنو عندنا انفيكسيون مثلا اللي هي لاغيبيول، عندها علاقه بلاغيبيول نقولوا عليها سي بون. مور فوتال نيتيرو خلاص احنا شفناها، والانفيكسيون نيوناتال. الوغ بالنسبه لو برونوستيك فوتال دونك لي كونتراكسيون l'RPM ou l'accouchement prématuré. دونك يعني ملي كتكون عندنا شنو الريسك ديال هاد لا فيevre بالنسبه للكوتي ماتيرنيل او لا البرونوستيك ماتيرنيل. دونك اون فونكسيون دو ليتيولوجي سا ديبون على حساب لا كوز ديال هذيك لا فيevre. داكور. بالنسبه للبرونوستيك فوتال
دونك كتكون يعني في هاد لومبريو فوتوباتي كتقدر دير لينا لا مورفوتاينيتورو كدير لنا لانفيكسيون نيوناتال ملي كيدي فيفر غادي انفيكسيون كيدي انفيكسيون دي فيفر ياك دونك ملي كتكون على شحال من خطره تجي شي ام اف يو كتجي طايبه فيبريل كتقلبي مثلا علاش كنقول لكم ديما يكون عندكم هذاك لو ريفلكس اون فوا كندير لو توشي فاجينال ديالي اون فوا كنحس بلا فام فيبريل توشي دونك خاصني ندير نورمالمون الترمومتر اللي هو نورمالمون اوبليغاتوار في ليكزامان اوبستريكال ولكن سيرتو ملي كنلقى شي فام فيبريل نورمالمون خاصني ناخذ ليها لا تمبيراتور بيان سور تكون لا تمبيراتور ريكتال ويكون ان ترمومتر انديفيدويل ça veut dire نشوف كلكان لا فامي ديالها ولا يجيب لينا ترمومتر ويكون ديالها انديفيدويل ونديرو ليها ريكتال باش تعطيني ريزولتا كوريكت وإين فوا كنقلب لا شوف إين فوا نقلبها ونلقاها سخونه اوتوماتيكمون كنمشي نقلب لي بي سي اف حيت لا فيفر دونك كتاثر لينا على الفيتوس بزاف دونك هنا كاين لو ريسك ديال المورفوتال الوغ يعني إين فوا نقلب لا فام في التوشي ديالي ونلقى لا فام فيبريل يعني نلقاها سخونه دونك يفو بونسي للمورفوتال نيتورو دونك خاصني نمشي نسمع ليها لي بي سي اف لان هاد لو ريسك ديال لي ميفيو كيكون تري زيلفي داكوغ بالنسبه للانفيكسيون نيوناتال بيان سور ملي كتكون عندنا لا فيفر بعدا ملي كتكون لا فيفر راه انفيكسيون ديال شي حاجه كاينه شي حاجه سوا ليستيريوز سوا اي حاجه عندنا اون انفيكسيون داكوغ حنا من بعد غنديطايو لي انفيكسيون دونك عندنا اون انفيكسيون دونك بيسكو عندنا اون انفيكسيون ماتيرنيل دونك اوتوماتيكمون غتكون عندنا حتى انفيكسيون نيوناتال دونك لاحظتوا معنا في ستاج دي فوا فاش كيكون مثلا شي فام يعني فيبريل ودخلات سيزاريان ونيرجونس دي فوا كيجيك هذاك النوفوني كتجيك فيه واحد الموفيز اودور عمركم شفتوها في لو ستاج كتكون فيه واحد لودور خايبه وي عمركم ما شفتوا هاد لوكا لا داكوغ دونك نورمالمون الا كانت عندنا اون انفيكسيون او بيان سور لي انفيكسيون تاع اللي كان انفيكسيون نيوناتال دي انفيكسيون لي فاغ ولي يعني طوال يعني تقدر ما يبانش لك الانفيكسيون هذيك الساعه كاع حتى كيمشي لسيرفيس بيدياتري حتى كيتوسبيتاليزا حتى كتكون عنده اون موفيز ادابتاسيون حتى كيبداو يبانوا عاده كيتعرف لوريجين كاينه اون انفيكسيون نيوناتال الوغ بالنسبه لو بروستيك اوبستريكال دونك كيكون عندنا لي كونتراكسيون دونك ملي كتكون عندنا واحد لا فيير ولا عندنا اون انفيكسيون ولا عندنا كيبداو لي كونتراكسيون قبل ما نوقفهم دونك بيان سور لي بي ام دونك لا ريبتور بريماتوري دي ممبران دونك حنا كنا شفنا حتى هي في لي كوز ديالها يعني لانفيكسيون والانفيكسيون في حد ذاتها كوز وكونسيكونس هذيك تقدر تكون عندنا اون انفيكسيون هي اللي كتغومبي لينا لابوش يعني قبل من الوقت ديالو او لا كتكون عندنا كوم كونسيكونس ديال هذيك ليغ بي ام ياك عقلت ولا لي كونسيكونس ديال ليغ بي ام رابيدمون لي كونسيكونس ديال ليغ بي ام شنو هما l'infection. وي ماتيرنيل فوتال وي زيد ريا ايوا قلناها با مال دو فوا لانفيكسيون دونك ملي كنقول انفيكسيون ماتيرنيل ولا انفيكسيون فوتال زيد prématurité. La prématurité, très bien, oui, Zid. Autre chose. Procédance court-dent. Très bien, procédance court-dent. Et la présentation Siège. Voilà, très bien. Donc, donc les conséquences de l'RPM, donc l'infection maternelle et fœtale, donc la prématurité, la procédance court-dent et la présentation du siège. Voilà. Donc, ou bien sûr l'accouchement prématuré. Donc, ملي كنهضروا على contraction, كنهضروا على la rupture ديال la poche des os prématurée وهذا. Donc, حنا كنهضروا على accouchement prématuré. D'accord? Donc, هادو هما بالنسبة لي risques en jeu ديال la fièvre. Alors, من بعد غنشوفوا l'examen clinique. دونك ملي كنقول ليكزامان كلينيك يعني الانتيروغاتوار و ليكزامان فيزيك اللي دات ليها وعاد غنشوفوا من بعد ليكزامان جينيكولوجيك وحنا غاديين
Alors, بالنسبة للexamen clinique, donc l'interrogatoire, donc orientation, recherche d'infection. Donc, أول حاجة كنقلبوا واش عندنا une infection urinaire ولا نقلبوا على شي infection عندها. دونك هنايا عندنا antécédent يعني نشوفوا لي زونتيسيدون ديالها دونك هادشي حنا شفناه في الانتيروغاتوار اولا في لانامنيز دونك نورمالمون كنسولو على لي زونتيسيدون شي توت لي بارتوريونت داكوغ مي هنا باش كيكون عندنا واحد لو كا باثولوجيك دونك il faut pousser l'interrogatoire دونك خاصني نبوسي مع الانتروغاتوار باش نعرف لي زونتيسيدون مزيان ونعرف واش ديجا هاد لا فام كدير لي زانفيكسيون ونعرف اشنو المشكل اللي عندها نعرف لو ديرولمون ديال هاد لا غروسيس اكطويل داكوغ دونك عندنا لو مود دو في donc notion de comptage يعني la contamination voyage récent contact avec des enfants caractéristiques de la fièvre et symptômes associés يعني les signes urinaires ou la pulmonaire aux prises médicamenteuses يعني كنشوف ملي كندير الانتروغاتوار ديالي دونك كنسولها بيان سور على لي زونتيسيدون على لو مود دو في ديالها على النوسيون دو كونتاج يعني واش كاين شي كونتاميناسيون ديال شي انفيكسيون واش كان شي فواياج يعني ريسون دونك واش كان شي كونتاكت افيك لي زونفون واش كان يعني السيمبتوم ديال لي سين ايرونير او لا بيلمونير وكنشوف واش خدات شي دواء داكوغ حيت دابا لي فام دي فوا كيبقاو ياخذوا الدوايات هكاك بيتمو ما عرفاش كو سيغتان ميديكامون راه كونتر انديكي في لا غروسيس وعنده دي زيفي سيكوندير وعنده دونك صافي جات السخانه جات شي حاجه كتمشي كتعامل عادي مع الميديكامون بحال ماشي فام اونسينت. Alors, بالنسبة لو statut obstétrical, donc كنشوفوا le terme, donc bien sûr le terme de la grossesse, كنشوفوا le suivi et l'évolution de la grossesse, le statut sérologique et vaccinal, mouvement actif photo, les contractions ou le perte liquide. Alors هنا يعني ملي كنسالي لي زونتيسيدون الانتروغاتوار العادي يعني اللي كندويو مع لي فام كلهم يعني ملي كنسالي لي زونتيسيدون ديالي وكنسالي كلشي كندوز لا غروسيس اكطويل دونك لو تيرم دو لا غروسيس يعني كنبريسيزي معاها لو تيرم دونك بار لا دي دي ار او لا بار ليكوغرافي بريكوس دي بروميير تريمستر ياك اللي كنشوفوا بها لا داتاسيون اكزاكت ديال لا غروسيس وبيان سور كنشوفوا ليفوليسيون لو سويفي واش عندها ان بون سويفي واش بيان بيلونتي واش مزيان واش كدير لي كونسلطاسيون بريناتال يعني دوك لي 4 كونسلطاسيون بريناتال كاملين واش دايرهم دونك كنشوف لو سويفي و ليفوليسيون يعني ليفوليسيون ديال لا غروسيس التطور ديالها كيف غادي واش مزيان واش لا دونك وكنشوفوا لو ستاتيك سيرولوجيك دونك فيتيريال تي بي اتش ا دونك البيلون ديالها كامل وفاكسينال يعني بيان سور الفاكسان ديال لا فام اونسنت تاكو عارفين شنو خاصها دير يلا الفاكسان اللي كنديروا لا فام بوندون لا غروسيس تري بيان الفات فاكسان اونتي تيتانيك شحال من دوز شحال كنديروا ليها 5 fois 5 prises. Voilà. 5 prises. Très bien. Voilà, donc كنشوف لي موفمون اكتيف بيان سور دونك كنشوف لي موفمون ديال الفيتوس ديالها بعدا كيفاش داير وكتسوليها واش كتحسي به كيتحرك واش ما كيتحركش واش هذا دونك كنسول على لي موفمون ديالو وكنشوف لي كونتراكسيون واش فيها ولا لا امتى بداوها يعني لانتونسيتي ديالهم لا فريكونس ديالهم لو ريتم ديالهم داكوغ من بعد كنشوف بيرد ليكيد دونك كنسولها واش دازت بشيمه ولا شي حاجه دونك الانتروغاتوار سامبل يعني بحال الانتروغاتوار العادي اللي كنديرو الوغ بالنسبه للاكزامان فيزيك دونك كنشوفو كونترول ديال لا تمبيراتور ريكتال بيان سور شوف ماداكش لا تمبيراتور مخلينا ريكتال يعني نورمالمون ماشي غادي نهز الترمومتر ندير لها سوا اكسيلير وغادي تكون فيابل 100% سي فري كنزيدو هذيك 0.3 هذا مي لو بلو فيابل سي ريكتال دونك لو بول اتونسيون سي سيستيماتيك شي تو لي بارتيريونت Donc l'examen complet. Donc l'examen ديالكم كامل يعني du tête jusqu'à pied. L'examen يعني à l'admission. بالنسبة للexamen gynéco-obstétrical, donc تنشوف la hauteur bien sûr, تنشوف le tonus ديال les contractions, au spéculum كنشوف يعني à la recherche ديال l'écoulement de liquide amniotique, تنشوف les métrorragies ou les leucorrhées. Alors بالنسبة للtoucher vaginal, donc كنشوف l'ouverture du col, l'ampliation ديال le segment inférieur. ولي بي سي اف والمونيتورينغ دونك هنايا ليكزامان كتلاحظوا انه زعما عادي لو ميم اكزامان غير هنايا كنركزوا بزاف سيرتو على تمبيراتور ريكتال دونك عندنا اون فييفر
يعني خاصنا ناخذوا لا تمبيراتور ريكتال داكوغ بيان سور هذاك الشيء ديال لا اوتور وديال لو طونوس ديال لي كونتراكسيون داك الشيء دونك هذاك الشيء سيستيماتيك يعني شي شوت لي بارتوريونت هنا زايدين لينا حتى ليكزامان او سبيكولوم ياك بان ليكم فوالا دونك هنايا ها هو فوالا دونك ليكزامان او سبيكولوم دونك ريشيرش ديال ليكولمون ديال ليكيد حيت ملي كنديو سبيكولوم دونك راكو فايتين شايفينو في لي سونتر سونتي ودا دي فوا كيبدا حتى الا كانت شي وحده فيكم كدوز مع لا كونسلطاسيون ديال الجينيكو شحال من خطره كتكون جاتا كيدير ليكزامان سبيكيلوم عمركم شفتوه في سونتر سونتي ولا في لا ماترنيتي سونتر سونتي وي كيلو لا ماترنيتي لا لا داكوغ واخا دونك بالنسبه لليكزامان سبيكيلوم شحال من وحده مثلا تجي عندك مثلا تكون مثال كتقول لك انا دزت في الماء يعني سسبيسيون ديال ار بي ام كتمشي انت كتقلبيها مثلا ما كتلقايش لو ليكيد ولكن لا فام الا نسيت كتقول لك لا دزت بالماء ودزت بهذه وانا انا فزكاتي لا غارنيتور ولا لا كوش ديالي ولا الوغ انت ملي التوشي ديالك ما لقيتيش لو ليكيد هنا نورمالمون خاصك دير ليكزامان سبيكيلوم دونك كديري لا بوزيسيون جينيكولوجيك وكديري السبيكيلوم ديالك وكتشوفي لاسبي ديال لو كول داخل واش كاين ان ايكولمون ديال لو ليكيد او لا دونك الا بان لك ما كاين حتى حاجه امبوسيبل غتكون هذيك لا فام غومبات وما لقيتيش اوكين غوت ديال الليكيد واخا يكون كاع اوليغو ما كاينش الليكيد وغتلقاي في لو كول في لو بورتور ديال لو كول غتلقاي شويه ديال الليكيد كوميم دونك هنا فين كاين فعلا ليكزامان سبيكيلوم هذه بالنسبه للاف بي ام اما لي زانديكاسيون ديالهم بزاف بيان سور دونك كنشوف لي ميتروراجي لان دي فوا كيف ما قلت لكم يعني حيت ملي كندير ليكزامان سبيكولوم يعني كيكون واحد ليكزامان لي بارفيت يعني كتقلبي لو كول كتقلبي كلشي ماشي غير توشي دخلتي وخرجتي دونك كنشوف لي لو كوري دونك بالنسبه للتوشي فاجينال دونك بيان سور انا كندير التوشي باش كنشوف يعني ليطا د كول ديالي ياك عارفين لي بارامتر اللي عطيتكم دونك كنشوف ليطا ديال لو كول دونك كنشوف لا كونسيستانس ديالو تنشوف يعني لا بوزيسيون ديالو واش بوستيريور واش ميديان واش انفيريور واش ايبي واش سوبل كنشوف لي فاسمون كنشوف لا ديلاتاسيون بيان سور وكنشوف يعني سيغمون انفيريور يعني هنا كنهضروا على لومبلياسيون ديال سيغمون انفيريور دونك سيرتو شي لي ماب وكنشوف لي بي سي اف والمونيتورينغ دونك كتفرقوا بين بي سي اف ومونيتوراج ياك دونك ملي كنقول لك غدي مونيتورينغ هذيك لا فان صافي دير خاصني واحد تراسي كيتسمى المونيتورينغ يعني خاصني يخرج بالبابي دونك خاصني ان تراسي دونك كندير بوندون 30 مينوت ولا او مينيموم 20 مينوت ياك عرفتو دو تراسي هنا باش كنيتيديي وي عرفني وي ملي بزاف حنايا كنسمعوهم بوندون 1 مينوت وكنشوفوا لا ريغولاريتي ديالهم ولو ريتم ديالهم بيان سور حتى هما سي بون جوسكا ماتنون مزيان غادي مزيان وي سي بون لا غتبعانا الوغ بالنسبه هنايا دونك ليكزامان كومبليمونتير الوغ بالنسبه ليكزامان كومبليمونتير دونك عندنا نورمالمون او مينيموم خاصنا ان اف اس دونك علاش ان اف اس دونك يحتاجكم هيبرلوكوسيتوز تيكونوا عندنا لي غلوبول بلون طالعين دونك ملي كنهضر كيما قلت لكم ملي كنهضر على ان اف اس دابا بحال حنا دزنا دابا حنا كنا في ليكزامان كلينيك دابا حنا دزنا ليكزامان بيولوجيك وليكزامان بارا كلينيك وداكشي دونك بالنسبه ملي كنهضر على ان اف اس كنقول لك ان اف اس يعني كنشوف لي غلوبول بلون لان علاش ملي كنهضر على لا فيغ انا كنهضر على انفيكسيون إذا كانوا لي غلوبول بلون إيفي دونك أون فوالا تري بيان دونك الا كانوا لي غلوبول بلون طالعين هنا عندي اون انفيكسيون شحال نورمالمون شحال لا فالور نورمال شحال لا فالور نورمال ديال لي غلوبول بلون 15 نو 15000 سي باثولوجيك دونك 10000 يعني با ديباسي 10000 صافي عقلوا عليها دونك هاهي هنا مثلا الا كانت عندنا سوبيريور ا 15000 هيبرلوكوسيتوس ولكن نورمالمون 10000 ما كنديباسيوش 10000 دونك هنا كنبداو البروتوكول اخر يعني كتبدا هي تريبل اسوسياسيون ديال لونتيبيوتيك كتبدا تتبعي لو بروتوكول ديال الميدسان اللي غيعطيك
فهمتي؟ دونك عقلوا لي globules blancs la valeur normale ديالهم 10000. الوغ ملي كنهضر على الانفكسيون كنهضر على سي ار بي. دونك سي ار بي كوداتوها بزاف وعارفينها. دونك فين ما كتكون عندنا ار بي ام ماب، شي وحده عندها كوريو امنيوتيك، شي وحده عندها يعني اون فيفر كيف ما بغات تكون كنديروا ليها سي ار بي. اولا كتكون عابوش فيسوري ماشي حتى رومبي كنديروا سي ار بي. داكور. لو سي بي يو دونك ليكزامان سيكتوباكتيريولوجي ديال لي زيرون. دونك راكو عارفينو كامل. فوالا il vous reste 10 minutes. Donc le CBU, l'hémoculture avec recherche de l'hystéria, donc il y a les gna على حساب l'hystériose, ياك. Donc كتسمى l'hystéria monocytogène, d'accord. Ou le prélèvement vaginal, هذيك PV c'est prélèvement vaginal, ياك متبعين معايا. Oui. Oui. Voilà. Donc هذيك البريليفمون فاجينال كنديرو باش كنشوفوا شنو المشكل اللي عندنا. دونك جوسكا ماتنون ملي كتكون عندنا لا فيير اي غروسيس دونك شنو خاص نعطيوها في البيلون؟ دونك خاص نعطيوها او موان، نعطيوها ان اف اس، نعطيوها سي ار بي، نعطيوها لو سي بي يو وكنديروا البريليفمون فاجينال. دونك عقلوا عليهم صافي. دونك ملي كندير لي موكولتور كنشوف شنو هو لو جيرم ريسبونسابل، علاش دارت لينا هاد لا فيير. الوغ من بعد كنشوفوا سيرولوجي ديال التوكسو يعني ديال التوكسوبلازموز. داكور. دونك التوكسو شفتو كنديروها حتى في يعني في الاول ديال لا كروسيس حنا كنقلبوا على التوكسو. دونك هادو غيبقاو غير سكوندير. ملي تعقلوا عليهم هو ان اف اس سي ار بي وسميتو فوالا لي سي بي هذا والبريليفمون فاجينال. دونك هنا عندنا سيرولوجي قلنا ديال التوكسو و سي ام في. شنو هي سي ام في؟ نو سي ام في هي حداكم نو. دونك سيتوميغالو فيروس هو لو فيروس ريسبونسابل على لانفيكسيون. عقلوا عليها كتبوها عندكم واخا. Donc, cytomégalovirus. Donc, entre parenthèses, le virus responsable d'infection. باش ملي ترجعوا للكور تقراو ديك سي ان في تعرفوها. دونك سيتوميغالوفيروس. داكور. دونك ملي كنشوف لا سيرولوجي ملي كنقول لا توكسو يعني كاينه حتى لا ريبيول. دونك توكسو ريبيول سيتوميغالوفيروس و l'hépatite. دونك سسبيسيون ديال l'RPM بي ام. دونك امنيكاتور prome test ou le prélèvement vaginal. Donc, suspicion, accès palustre, frottis sanguine et gouttes épaisses, imagerie, quand on la radio pulmonaire ou quand on l'écho rénal. Alors, نرجع معاكم. Donc, ملي كنقول suspicion ديال الار بي ام يعني n'est pas confirmé عندنا ار بي ام ياك هي suspect. دونك باش هنا يعني هنا عطيتكم البلافون عطيتكم داكشي بارفيت. دونك كتشوفوا هاد امنيكاتور عمركم سمعتوها. هذا سي ان تيست دو ريبتور ديال بريماتوري ديال لي ممبران. Donc, c'est une méthode simple et rapide de diagnostic de l'RPM. هذا امنيكاتور c'est un test. فهمتوا؟ لان هذا عمركم سمعتوه. هادشي في لي زاكتواليتي. دونك هنا ملي كتكون عندي سسبيسيون ديال ار بي ام وما متاكداش وقلبتها وما لقيتش وهي كتقول لي لا دزت بالماء ولا دونك كيديروا هذا الامنيكاتور. دونك سي ان تيست رابيد كيعطينا لو دياغنوستيك ديال الار بي ام. صافي. بالنسبه للبروم تيست دونك سي لا ميم شوز. حتى هو ان تيست دو دياغنوستيك رابيد اولي دي مالاد ديال الار بي ام باش كنشوفوا واش عندنا ان ار بي ام يعني كتبقى لا فام اولي يعني كتبقى الونجي وكيجيو وكيديروا ليها هاد لو تيست باش كيعطينا لو دياغنوستيك رابيد ديال الار بي ام. دونك هاد امنيكاتور وهاد بروم تيست عقلوا عليهم راهم يعني دي تيست كيديروا اون كا دو سسبيسيون ديال الار بي ام pour confirmer le diagnostic. بجوجهم صافي. Oui. و PV bien sûr à prélèvement vaginal. واخا. دونك هذيك اكسي باليستر حتى هي باش ما تدوخكمش. دونك بالنسبه لاكسي باليستر ديال الباليديزم. داكور كنقولوا اكسي باليستر ولا باليديزم عقلوا غير باليديزم. صافي.
ولي فروتي سانغين يعني كنديروا لي فروتي ولي غوت ايبيس. وبالنسبه ليماجري يعني ليكزامان يعني حتى هو داخل في ليكزامان باراكلينيك دونك عندنا كيديروا الغاديو بيلمونير وكيديروا ليكو غينال. الوغ قبيله سينيالات ليا دي مينوت دونك ما غنقدرش نكملوا لو ريست. دونك لا سيونس الجايه ان شاء الله غنكملوا دابا كنا شفنا لي كوز قلنا لي ستيريا وقلنا دابا كل حاجه غنشوفوها بوحدها داكور. هذيك لي ستيريو اشنا هي وغنشوفوا من بعد الكولونيفري ايغو عقلتوا عليهم شفناهم في البلان وغنشوفوا الكوريو امنيوتيس ومن بعد غنشوفوا البريزون شارج اي تريتمون داكور. دونك هادوك لي كوز اللي قلنا ديال لا فييفر غنشوفوا كل كوز بوحدياتها. دونك دوما ان شاء الله غنكملوا حيت الا مشيت لو ديابو الاخر غتقطع لينا لا كونفيرونس ديالنا. جيسكا ماتنون واش ما عندكمش شي كاستيون رابيدمون قبل ما يتقطع لينا لا ريونيون ديالنا؟ واش ما عندكمش شي كاستيون؟ دونك احنا غير في البلان يعني في الانتروداكسيون. دونك يلا غنشوفوا دوك لي كوز اللي قلنا بوحدهم كل كوز غنديطاييو وغنعرفوا شنو هو ونعرفوا شنو لي كونسيكونس ديالو ونعرفوا كلشي. دونك دابا درنا انتروداكسيون عرفنا شنو كاين عرفنا لي ريسك دونك عرفنا ليكزامان كلينيك شنو خاصنا نقلبوا في ليكزامان كلينيك ليكزامان كومبليمونتير اللي فيه ليكزامان بيولوجيك وليكزامان باراكلينيك. ودابا غادي نديطايو لي كوز لي زيتيولوجي غنديطايوهم يعني لي ستيريوز والبيرونيفريت والكوريو اميوتيت ونشوفوا par la suite la prise en charge des traitements. Alors jusqu'à maintenant c'est bon. Merci. Oui, c'est bon. D'accord. Donc هذاك امنيكاتور وبرومتيز باش ما يدوخكمش راه تيست ديال الريبتور بريماتور دي مونبران دونك اللي كيكونفيرمي لنا لو دياغنوستيك صافي حيت هادو دي مو جدادين عليكم ما غيدوخوكم صافي سي بون. Oui. Ça. Voilà, je vous remercie pour votre attention. Merci Ilham surtout كتكلفي لنا بالانغيسترمون. دونك البنات اللي ما كانوش غيعاودوا يشوفوا لنا لا فيديو. فوالا دونك غدا ان شاء الله نكملوا لا فييفر دونك تنساليوها عاد نمشيو لحاجه اخرى وعاد نشوفوا نكملوا لا ريانيماسيون ديالنا. دونك انا بغيت نبدل لكم باش ما تملوش وباش ما تعيوش من نفس الحاجه غنديروا اختار هكا اختار هكا وخذوا لي نوت ديالكم بيان سور باش ترجعوا لكم يجيكم فاسيل. وانا غنعاود نصيفط لكم هاد الوقت باش تتبعوا معايا ونمشيو مزيان. D'accord. Merci à vous. إن شاء الله. الله ميرسي ا فو دونك الله يسليكم دونك ا بيانتو. آمين. باي باي. شكرا. باي باي.